Demandيتو منا بزاف la recette تاع قلب اللوز، انا درنا لكم la recette تاعنا. هذا ينجح خوتي، هذا ما كاش فاش ما ينجحش. هذا مغمض عينك ديرو، شكون تكون مغمض زعما هكذا ينجح لك قلب اللوز هذا. قبل ما نبدا la recette حبينا نقول لكم باللي commentez في هذا la vidéo، اتفاعلوا معاها باش نختاروا ثلاثة على حساب التعليقات بالقرعة bien sûr، يربحوا معنا سنيوه هكذا تاع النحاس، هذه sûrement ينجح لكم قلب اللوز فيها، مهدات من طرف شركة كام، ونزيدكم معاها هذه اللي تفيدوا بها القلب اللوز صغيرة هكذا حاجة شابه. Les ingrédients تاع قلب اللوز تاعي واش فيه؟ اول حاجة اللي هي مهمة جدا نوعية تاع السميد، لازم يكون تاع قلب اللوز، نحطوا كيلو منه في الجفنه تاعنا ونزيدوا له 750 غرام تاع سكر، نزيدوا له قرصة ملح ونخلطوا كلش مع بعض. بعدها نزيدوا 150 غرام تاع ماء، نفرغوها بالعقل على 3 مرات ونخلوه 5 دقائق وهو يتخلط مليح. دوكا مور ما خلطنا قلب اللوز تاعنا مليح نخلوه يبات الغدوه من داك. Les ingrédients تاع الشربات واش فيها؟ فيها ريت ماء، ديروا 500 غرام تاع السكر، حركوها مليح، نرمو معاها tranche قارص. غير تبدا تغلي الشربات تاعنا نحسبوا لها 10 دقائق ونطفوا عليها، ونزيدو نديرو لها نص كاس تاع ماء زهر. دوكا نخلطو قلب اللوز تاعنا لمدة 5 دقائق ونزيدو له الكمية تاع الماء اللي قعدت اللي هي 150 غرام. دوكا ندهنو السنيوة تاعنا بالزيت، ندهن يدي بشوية سمن ونمشي قلب اللوز تاعنا. قلب اللوز ماشي حاجة صعيبة باش ينجح لك في الدار، برك لازم عليك تتبع الخطوات وراح يولي ينجح لك بطريقة سهلة وبسيطة. مور ما ليسينا قلب اللوز دوكا ندراسيوه. جبنا لكم traceur مع شركة كام اللي يسهل لكم المهمة باش تقسموا القلب اللوز تاعكم. ال traceur هذا alimentaire اللي تقدروا تخدموا به كيما حبيتوا، وال traceur هذايا يقدروا يخدموا لكم شركة كام على حساب les mesures تاعكم اللي راكم حابين، على حساب سنيوات تقدروا تخدموا على les mesures اللي راكم حابينهم على حساب سنيوات اللي عندكم. ونديروا قلب اللوز يطيب على 200 درجة. دوكا جبدنا طراسينا بالموس وراح ندهنوه بشوية سمن، نعاودو نرجعوه يتحمر. بعد ما طاب قلب اللوز تاعنا نشربوه بالشربات اللي déjà وجدناها من قبل وكانت باردة مليح وهو سخون من ال four، نشربوه directement وروحوا معاه غير بالعقل، ما نغرقوش. التشريبه الاولى راح يشربها، نزيدوا له الثانية غير بالعقل باش ما يجيكمش معلك بزاف. بعبارة اخرى عينك هي ميزانك. ولازم بعد ما نشربوه نخلوه يريح لمدة تقدر تقول حتى الغدوه من داك باش تقدر تقسموه باش يشرب كامل هذيك الشربات اللي راهي فيه لداخل. وهكذا راه عندك قلب اللوز خير من تاع برا، c'est normal parce que مخدوم في الدار وانت اللي خدمته، راح يعجبهم بالسيف عليهم. ما تنساش تخلينا تعليق باش نبعثوا لك السنيوه تاعك.